الجيوب الأنفية المزمنة، التهابات الجيوب الأنفية المزمنة أكو بها نوعيتين. بدون ما يتكون زوائد لحمية، أكو التهابات جيوب أنفية مزمنة مع تكون الزوائد اللحمية. يعني هي شنو أساسها؟ الأغشية المخاطية المبطنة للجيوب الأنفية راح تتثخن راح تكبر وراح تتحول إلى شكل زوائد لحمية. فهنا أيضا ممكن علاجاتها شوي راح تختلف. طبعا المريض راح يعاني من انسدادات بالأنف أكثر ومشاكل أكثر، والصداع والألم وانسداد الأنف والاحتقان حيكون أكثر. يعني ممكن أصلا تسوي شخير؟ احنا مو يعني السبب الرئيسي انه هي مو للشخير، يعني هي مو سبب رئيسي للشخير، بس طبعا ممكن اي واحد عنده مشاكل بالانف وانسدادات بالانف، سواء كانت زوائد او انحراف بالحاجز الانفي او مشاكل هي الجيوب الانفيه بصوره عامه، المريض طبعا يعاني من يعني ما نقول الشخير هو سبب رئيسي للشخير، بس حيكون عنده ضيق بالتنفس يؤدي ممكن الى الشخير ولو بنسبه بسيطه. العراقيين هواي اصلا سبب من اسباب الطلاقات الشخير الموجوده عند العراقيين. اي بس احنا خلينا نكون يعني نعرف انه الشخير له علاقه، يعني هي اكو ليفلات، خلينا نقول مستويات للانسداد المجرى التنفسي. يبدي اكو انسداد بليفل الانف، مستوى الانف، اكو مستوى البلعوم، اكو مستوى تحت البلعوم،